خفان زربان. عرفتي والله العظيم الى هاد الحرفة هادي الى قداش ما وانا فيها، قداش ما تتبهرني بالمفاجآت العجيبه. هي واحد اللعيبه، كاينين جوج نقط غادي نطرقوا عليهم في هاد الهضرة هادي بالخف ولا خفان زربان. الاولى هي فاش بديت تندير الفيديوهات في انستغرام، بديت تندير الفيديوهات في انستغرام على واحد الاساس، هو داير في راسي واحد السيد مشارجي 5 دراهم، مريح في شي قنت في المغرب، ما بغيتش نقول المدينة باش ما مريح في قلعه السراغنه، تلفان، ما عارف شنو باغي يدير. وانا بغيت نقول ليه تعلم حرفه ولغة واللي باقي تيجي بوحدو. هادشي هو اللي باغي نقول ليه، حيت هاد ال formule هادي انا خدمات ليا، قلت شي واحد بحالي حتى هو تقدر تخدم ليه. alors عوض انك تبقى جالس تلفان، اللهم تمشي تضيع ديك الوقت في شي حرفه. هذا الشيء هو 100% علاش تندير هاد الفيديوهات، وعوض انني نبقى ديما نعود نقول تعلم حرفه، تعلم حرفه، تعلم، تنوريك before، قبل وبعد، تتخلي فيك نتايا واحد شوية ديال وتولي تتعرف على الحرفة اكثر، ان كاينين بزاف ديال ال possibilités اللي تقدر دير، فبزاف ديال الحوايج اللي تقدر دير في هذه الخدمه. ماشي حيت تقول خراز ولكن ما عارفه شنو خراز، شنو تقدر دير فيها. دابا الا قلت لشي واحد انا خراز، automatiquement غادي تطيح ليه ال colle ودير ال colle والصق. لا، فيها اكثر، ابعد من ذلك. وابعد من ذلك هو هاد النقطة الثانية اللي غادي نهضر عليها. هذاك العام باراتني نتفليكس انها كونتاكتات معايا وقالت لي نجي نخدم معاهم في واحد البرنامج. هذا سالينه. هذا العام هذا دابا ما ابهرني هو واحد ال groupe ديال الطلبة في هنايا في الجامعة ديال كاليفورنيا ديال لوس انجلوس، شي طلبه من الجامعة ديال UCLA تواصلوا معايا، قالوا لي خدامين على واحد ال projet على الحياة ديال واحد السيدة سميتها ايديل ميرا. ايديل ميرا كانت هي، قلبت عليها في جوجل، مرت شي prince ديال اسبانيا ولا ما عرفتش داكشي، من واحد الحقبة حتى لواحد الحقبه. المهم هي تزادت، ماتت في 1994. هي l'origine ديالها من كوبا، كانت في فلوريدا، جات عاشت واحد المدة هنا في LA. جابوا لي ال forme ديالها ديال، صبر نوريها عليكم، القالب ديالها كانت مصوبه به شي صباط. تسنت، هو هذا اش مكتوبة فيه، ديال ميرا. مش راه مقاد spécifique على رجليها، الزيادة اللي كاينه هنا لقدام، كاينه واحد الزيادة هنايا، محكوك من هنا، المهم مقاد على رجليها. وقالوا لي، عطاوني ال projet هو انني بنصوب لهم، بندير لهم واحد ال copie ديال واحد الصباط كانت لابساه في شي حدث ما. ما بغيتش نعطي بزاف les détails حيت ال projet ديالهم. هذا شرف كبير ليا انني نخدم صباط لهاد خيتي هادي هي ديال الميرا. غادي نخلي لكم واحد اللعبة ديال ويكيبيديا.